السلام عليكم احبتي مشاهدي. منتظرك معود، انت تجي لو تجي واحد. يلا عاد، مو صار الشاش، جبت لنا سهبه. جبت لنا شنو؟ سهبه. يلا، من هو اللي جاني؟ اوه، خلص الرصيد. الو. لا. دز الستار. منو ستار؟ ستار على مود الكلوك. يا كلوك؟ طاطا. يعني شنو؟ يا معود، ايش بيك؟ قال لي اريد مسدس ورشاشه. ها، لا. عندي قاذفه حلوة مال بيت، تفيدك؟ يعني شنو مال بيت؟ يعني مال بيت، علقيه بالبيت، خاف شيت عليكم حرامي يضربيه بالقاذفه. وانت تضرب الحرام ويطب لك بالقاذفه؟ طبعا، صارت مسدسات قديمه، تا طا قاذفه وخلص الموضوع. لا عمي، لا تورطنا، احنا برنامج حزوره بشده. على روحكم حزوره بشده، شو علي بكم؟ يلا يلا منا، يلا حزوره بشده. يعني اذا جاوبتني على اسئلتي وين احتمال الشدات؟ قاعد ابيع لك قطعه قطعتين، اربح لي بيها ورقة ورقتين، وين الشدات؟ مو احنا ويانا، اذا جاوبت راح تاخذ الشده. يعني ما داز الستار؟ لا، ما داز ستار. خوش، ما تردين قطعه قطعتين؟ احتمال اخذ منها قطعه قطعتين، اكثر. عندي واحد مسدس ستيل. ستيل؟ الك ب 40 ورقه. اسمع، السؤال الاول اذا جاوبت عليه راح تاخذ 100 دولار، والسؤال الثاني راح تاخذ 500 دولار، بس اذا ما جاوبت رجع لي الورقه. لا لا، ما ارجع شيء، ما ارجع شيء. هاك، حتى البدي مالت التيشيرت كله مسدسات، ايش تتوقع اني ارجع لك شيء؟ لا عاد، الجائزة احتمال تاخذها بالاخير، وسؤالنا الاخير راح تاخذ عليه الشده. 10000 دولار. 10000 دولار. 10000 دولار مالت كم قطعه؟ مال خمس مسدسات واربع كلاشنكوف واثنين شلقه وواحدة بكته. يلا احكي. السؤال الاول: انا اربعة اخوان ولنا جسم واحد، فمن نحن؟ انت وعائلتك يعني؟ انا ايش بدري بعالكم؟ شنو، جايكم للبيت؟ قاعد وياكم، متغدى وياكم؟ لا، هو فد شيء. اه، هو واربع اخوان، هو وثلاثة يصيرون اربعه. تايرات. لا، مو رشاشه؟ انا ما اعرف شيء. عوف الاسلحه، عوف الاسلحة يا اخي، خليك مسالم. لا، شلون اشتغل؟ لا شربع، مو تايرات البنكه؟ لا. السؤال جواب اخير. جواب اخير، اذا ما جاوبت اخذ كرسي، كرسي. الكرسي اجابتك صحيحه، راح انطيك 100 دولار، بس مو هسه. وستار. ستار منو؟ انت ما داز الستار؟ لا، ما دام. خوش، هسه 100 دولار. 100 دولار، ما راح اعطيك اياها هسه، احتمال تشلب بيها وبعد ما ترجعها. لا لا، شقه، ما تحبين شقه؟ احكي. السؤال الثاني بفرعين. ايه. اذا جاوبت عليها راح تاخذ 500 دولار وبالعافيه عليك. اجاوب على الفرعين؟ ايه. خوش، تقولي دربونتين. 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 ايه، ما هو الشيء، منو ستار؟ ستار، ما داز الستار؟ لا، ما دازني ستار. okay، السؤال الثاني يقول: ما هو الشيء الذي يقرصك ولا تراه؟ البقه. لا، البقة تشوفها. اقسام، مو اسحب اقسام، ايدي تنقرص بالاقسام. اي، بس انت تشوف المسدس. شيء يقرصني وما اشوفه؟ الجوع. اجابتك صحيحة، بس لحد الان ما ربحت الا جاوبنا على الفرع الثاني من السؤال الثاني. اذا اطلبك هسه؟ تطلبني ثلاث ورقات. ثلاث ورقات؟ لا، قلت السؤال الاول 100 دولار، السؤال الثاني ايش قد؟ بفرعين. فرعين، بعد فرع ستار. خوش، يلا. ماذا تعرف عن البحر الميت؟ ميت، هو ميت، يعني واحد يحكي على واحد ميت حرام، مو؟ لا، ايش تعرف عنه؟ هو كان مريض وبعدين مات. اجابتك صحيحة، ربحت ويانا ال 500 دولار ويا 600 دولار. 600 دولار. ايه. خوش، هسه 600 دولار، وستار وين؟ لماذا سمي المتقاعد بهذا الاسم؟ لانه متقاعد، يعني كل 40 يوم يستلم راتب لو ما يستلم راتب كل شهرين، ويلزم سرى، ولو يطونه لو ما يطونه، ويصيح عليه هذا ابو الاستعلامات اللي بالباب، هو رجال كبير متقاعد، مو صح؟ لا. لا، شو يسمون؟ لأن هو لأنه اصلا ما يستلم راتب، يعني ما يعطونه راتب، يوقف ويجي بالسرى ويغسل تاكسيات ويعرق واحتمال يتخربط وما يعطونه راتب. لا، لأن هو من الأساس اسمه مت قاعد. مت قاعد. إيه. هسه انا قاعد اموت؟ وستار. يا ستار. اقطع.